السلام عليكم. دونك غادي نكملوا موديل دو بور. كيف كتشوفوا معنا في لا فيديو اللي فات شرحت لكم شنو هما لي 3 بوستيلا و ثلاثه المسلمات اللي بازا عليهم هذا الموديل ديال بور. دابا غندوزو لا بارتي ديال الكور، يعني لي ديمونستراسيون ديال لي غولاسيون. دونك لاتوميسيك لي موديل غيمشيو الموديل ديال كامل غيمشي بهذه الطريقه. غنشرح لكم اول حاجه شنو هي هذيك الحاجه، ثاني حاجه كيفاش جات، الا قدرتوا تفهموها بطبيعه الحال. شي حوايج اللي غيكونوا بساط بحال هذه تقدر اي واحد غيفهمها. لي زيكسبرسيون منين جاي، ما نعطيكش لي زيكسبرسيون واجدين. دونك فيديو خاص منين جاو هذوك لي زيكسبرسيون، والفيديو اللي غيجي من بعد منه هو لي زابليكاسيون ديال هذوك لي زيكسبرسيون فاش في لي زيكزيرسيس. متفقين معايا ولا لا؟ دونك دابا غنمشيو لاش لابليكاسيون ديال هذاك الموديل دابور الاطوم ديال الهيدروجين، يعني اولا بطريقه اخرى شنو هما لي زيكسبرسيون بالنسبه لاطوم ديدروجين. شنو هو ليكسبرسيون ديال لينيرجي، شنو هو ليكسبرسيون ديال الغايون، شنو هو ليكسبرسيون ديال لا فيتيس. حنا قلنا راه انه كل غايون اكسيتيرا ان عنده انرجي ديالو، عنده بغينا نحسبوا هذيك الانرجي، بغينا نعرفوها شحال. دونك اشنو دار بور؟ خدا هذوك لي دو غولاسيون اللي كنا شفنا في موديل ديال رودولفورد. اول اكسبرسيون واحد، العلاقه شحال عندي من مجهول بعدا هنايا؟ ثلاثه، هو لينيرجي، الغايون، لا فيتيس، ياك ولا لا؟ دونك اول ايكواسيون خدا شناهي؟ هو ليغاليتي ديال لي فورس، ليغاليتي دي فورس. شكون هي ليغاليتي ديال الفورس؟ ديال من هاد ليغاليتي ديال الفورس؟ ديال رودولفورد اللي قلنا لا فورس الكتروستاتيك ولا فورس سونتريفوج، وجبدنا منها واحد في او كاري. الا بقيتو عاقلين، دونك شنو قلنا؟ لا فورس الكتروستاتيك ايكالا لا فورس سونتريفوج. الموديل ديال هادي كيساوي الموديل ديال هادي. علاش؟ على لا ستابيليتي ديال لاطوم. باش تكون لاطوم ستابل خاص هاد القوه اللي كتجر لداخل هي القوه اللي كتخرج برا. هادي راه عندها اكسبرسيون ديالها وهادي عندها اكسبرسيون ديالها. غير باش ما نضيعش وقت، هادي 1 سور 4 بي ايبسيلون 0 او كاري سور ار او كاري، هادي 1 على 2 ام، هادي ام عفوا في او كاري سور ار. دونك من تما جبدنا واحد في او كاري. نديرها هي باش بلا ما نبقى نقلب في ورقه. 1 سور 4 بي ايبسيلون 0 اش او او كاري سور ار او كاري كتساوي اش. هادي كنعرفوها هي ام في او كاري سور ار. حيد هاد الار مع هاد الار، جبد لينا هاد في او كاري هي اللي بغيناها. محتاجين هاد الفالور هاد ليكسبريسيون. دونك في او كاري شناهي؟ في او كاري هي اش؟ غتطلع ام غتولي الفوق، ياك؟ دونك هي ام فوا او او كاري سور 4 بي ايبسيلون 0 فوا ار. ها هي ليكواسيون 1 اللي قلنا منين جاب هاد المعادله. لاحظ هذا كله ثابت، معادله كتجمع لينا لا فيتيس والغايون. منين جات من رودولفورد، يعني هذاك الشيء الاول. يعني راه مزيان هذاك الشيء اللي دار رودولفورد، غير غيجيبوه وغيكمل عليه بهذيك تخوازيام بوستيلا اللي قلنا البوستيلا ديال مومون اش سينيتيك. دونك الثاني عاوتاني خداها اش؟ خدا ديال رودولفورد اللي كنوصل لها هي الانرجي توتال اللي كنا حسبنا. غير هو كانت عنده، الا بقيتو عاقلين، لينيرجي شنو قلنا؟ لينيرجي هي موان 1 سور 8 بي ايبسيلون 0 او او كاري سور ار اللي كانت متصله، ياك ولا لا؟ ها هي ليكسبرسيون 2. شنو زاد عليها هويا؟ زاد عليها اش؟ زاد عليها تروازيام بوستيلا ديال المومون سينيتيك. دونك 3 شنو هو هادي؟ هي تخوازيام بوستيلا او البوستيلا دي مومون سينيتيك، وغيجبد منها العلاقه الثالثه. عندي 3 زيكواسيون 3 زانكوني. غنقدروا شنو قلنا؟ المومون سينيتيك اللي عنده دو زيكسبرسيون، وحده جايه من الفيزيك ان في ار، وحده جايه من اش اللي هي ان اش سور 2 بي. لا كونتيفيكاسيون ديال المومون سينيتيك اللي هي ليكواسيون 3. دونك غتحل السيستيم ايكواسيون 1 2 اي 3 غتعطينا ليكسبرسيون ديال فيتيس انرجي. متفقين ولا لا؟ دونك في الكور ديالكم كيديمونطريو عليها في لي تي دي، راه ما تيعطيوكمش في لي تي دي لي زيكزيرسيس. كيقول لك يقدر يقول لك اعطيني لا فالور ديالي، اعطيني ليكسبرسيون ديالك، يعني خصك تكون حافظها ولا كتشوفها في كالكيلاتريس ولا شي حاجه. انا شخصيا ما حافظتش دوك لي زيكسبرسيون اللي غنوصل لهم، هذاك الشيء علاش الا احتاجيتهم ديما واخا كنضيع شويه الوقت، ولكن غنمشي كنديمونطريو عليهم. دابا شوفوا معايا، غنمشيو نحاولوا نجبدوا نانيليو. بغينا ار او اون فونكسيون دو ان،
وبغينا اش ار اون فونكسيون دو ان، وبغينا الفيتاس اون فونكسيون دو ان. دونك اول حاجه الا مشينا درناها نقدروا نجبدوا مثلا بين هذه وهذه، ياك نحيد ار وغتولي او اون فونكسيون دو في. ما صعيبه ماشي طويله، نقدر ها هي في من هنا وفي من هنا، الا الينا في مع في غنلقى ار. دونك شوفوا معايا ليكواسيون هذه 3 نقدر نجبد منها، ليكواسيون 3 نجبد منها في او كاري حتى هي، ها هي حيت فيها في. دونك في او كاري شنو هي؟ ها هي اش غتولي في الا دينا هذا هبطنا هنايا، غتولي هي اش ياك فوا ان سور دو بي، ياك ولا لا؟ على قلنا غنخليو في اش بقى لينا هنا ام ار، وغنرفع كلشي او كاري حيت هذا في. دونك اش غيولي عندنا هنايا؟ ان او كاري اش او كاري سور 4 بي او كاري ام او كاري ار او كاري، ياك ولا لا؟ دونك هاهي هاد ليكسبرسيون مثلا 3 بريم، ياك هادي تساوي هادي في او كاري في او كاري، انا حافظهم بهاد في او كاري تساوي في او كاري كتلقى. دونك راه هي 3 بريم، هادي راه هي هادي حيت في او كاري في او كاري بالمطابقه. اش غتعطيك؟ غتعطيك ان ام او كاري سور 4 بي اش ايبسيلون 0 فوا ار تساوي هادي شناهي؟ هي ان او كاري اش او كاري سور 4 بي او كاري ام او كاري ار او كاري، ياك؟ لاحظ معايا انه الا اختزلنا هنا هاد ار او كاري مع هاد الار بي مع هاد الاو كاري، هنا كانت عندنا 4، دونك 4 مع 4 وغنلقاو ار، ها هو ار تساوي. دونك شوف معايا اش غنلقى، بوتيت ار بوتيت ار ايكال هاد بوتيت ار اشنا هي ملي غطلع هنا راه كاينه واحد الان حتى هي غتمشي مع او كاري، ها هي الان مع الاو كاري ديالها. اش غيبقى لينا؟ غتبقى ليا ار طلع هنا والاخرين غينزلوا. دونك اش غتولي عندنا؟ هذيك ان نخليها هي الاخرانيه اش سور هادو نخليهم كيف ما هما بي فوا ام، ياك غتهبط او او كاري غتطلع ايبسيلون زيرو، ياك؟ دونك هادي غتطلع الفوق، هادي تمشي هنا و او كاري غتنزل عاد باش عندنا فوا ان او كاري. لاحظ انه ار راه هذا كله راه ثابت كونستانت، دونك هو واحد الحاجه اون فونكسيون دو ان، الفاريابل ديالو هو ان هو ان اوربيت. دونك ها انت سيدي وصلتي لانه ار ان كتساوي اش او كاري فوا ايبسيلون زيرو سور بي ام او او كاري في اش في ان او كاري. هذه هي ليكسبرسيون ديال اش ديال الغايون ديالنا. الا قال لك عطيني ليكسبرسيون تعطيها ليه ديريكت، متفقين؟ الا قال لك اش، الا قال لك ما يقولش لك ديمونطري، هاد ديمونستراسيون ما يطلبهاش منكم، ولكن كاين الاساتذه اللي غيقول لك غير عطيني ليكسبرسيون ديريكت. ها هي ليكسبرسيون انا وريتك منين جات، متاكد منها راه ديجا كانت عندي ايبسيلون زيرو اش بي ام او كاري فوا ان. هاد العدد هذا كيف قلت لكم انه راه غير كونستانت هذا، ياك ولا لا؟ دونك هذا العدد ار ان هذا راه هو 0.529 الا حسبتي بكالكولاتريس. دونك اش غتولي؟ فوا ان او كاري. هاد لا فالور هادي راها بالانشتروم، واحد انشتروم هو اش هو 10 أس ناقص 10 متر. دونك ها نتوما هنا كتزيد تاكد لينا انه الغايون راها كيتعلق فقط بان، يعني الا عطينا لا فالور 1 راه هو الغايون ديال اللوربيت الاول، فالور 2 تخرج ليا لا فالور ديال الغايون الثاني، فالور 3 اكسيتيرا. لاحظتوا انه راه كاينه كونتيفيكاسيون. دونك اول ما وصلنا لها مهمه هي ليكسبرسيون ديال اش ديال الغايون اون فونكسيون دو ان. دابا شوف معايا الا مشينا ليكواسيون مثلا بغينا لينيرجي ليكواسيون 2، دونك غنجبدو دابا لينيرجي. ليكواسيون 2 امبليك اش غتعطينا ليكواسيون 2؟ دونك ليكواسيون 2 شنو قلنا؟ لينيرجي كتساوي ناقص 1 على 8 بي إبسيلون 0 او كاري، نقدر نحطها هنايا فوا اش فوا 1 سور ار. 1 سور ار هي المقلوب ديال هادي ار، شدو قلبو، ياك ولا لا؟ دونك جبدتي ار غتعوض هنايا وغتلقى. دونك قلب لينا هادي هي بي ام او كاري سور اش او كاري إبسيلون 0. دونك ها هي ماشي بي مع بي
او مع هذا تولي اس 4 ايبسيلون مع هذا يولي او كاري. دونك لاحظ معايا انه لقينا ليكسبرسيون ديال ديال لينيرجي هي موان، ما تنساش هاد الموان ام مضروبه في او اس 4 هاد لا ماس ديال الالكترون فوا لا شارج اليمونتير على 8 ايبسيلون 0 او كاري ياك ولا لا، مضروبه في اش فين هو الان ديالنا نسيناه. دونك من نقلبوا هادي غيولي عندنا هنا 1 على ان او كاري ياك ولا لا. دونك مضروبه في 1 على ان او كاري. لاحظ معايا انه هذا راه عدد ثابت، هذا ايبسيلون معطينا ام معطي كلشي معطي، دونك راه اون فونكسيون دو ان. لاحظ انه دونك لينيرجي راه داله بدلاله ان ياك ولا لا. دونك ها هي ليكسبرسيون الثانيه ياك اللي وصلنا لها ديال لينيرجي. ولينيرجي الا مشيتي درتي كالكولاتريس وحسبتي هذا العدد غتلقاها او ايكال ان هي ناقص 13.64 اش 1 على ان او كاري. ولكن لا فالور اللي غتخرج لك بالالكترون فولت في لي زيكسيرسيس راه غنبداو نحولوا من الجول للالكترون فولت. متفقين معايا ولا لا؟ دونك هادشي اللي دار بون. غنمشيو دابا لاش ليكسبرسيون ديال لا فيتيس. دونك راه ديجا خدم باش ما بغيتي بهادي ولا بهادي وغتجبد لينا لا فيتيس. دونك ها هي شوفوا معايا هاد الثلاثه من ليكواسيون 3. الفيتيس ما مهماش بزاف، ما كتكونش في التمارين. ها هي لا فيتيس شنو هي من هنايا شنو تقدر تجبد لينا؟ لا فيتيس هي اش هي ان فوا اش سور اش سور 2 بي ياك ولا لا، على ام غتهبط لتحت واحد على ار. دونك ار مقلوبه اللي كنا لقينا. دونك لا فيتيس ايكال حط هذا العدد ان فوا اش سور 2 بي ام مضروبه في واحد على ار. فين هو ار؟ ها هو نقلبوه. دونك اش غتولي عندنا؟ بي ام او كاري سور اش او كاري ايبسيلون 0 وغتقلب هادي غتولي واحد على ان او كاري. اختزالات بي غتمشي مع بي، ام غتمشي مع ام، اش او كاري اش و ان مع ان او كاري، وغتلقى ليكسبرسيون ديال لا فيتيس. دونك ليكسبرسيون ديال لا فيتيس هي اش هي شنو بقى عندنا هنايا؟ بقات عندي غير او. دونك او او كاري سور 2 اش ايبسيلون 0 فوا اش فوا 1 سور ان. لاحظ انها راه حتى هي اون فونكسيون دو ان داله بدلاله ان. هاي دونك ها هي ليكسبرسيون الثالثه ياك. الا درنا كالكولاتريس وحسبنا هذه نتاكد لا نكون غلطت من شي حاجه. فين هي ليكسبرسيون ديال فيتيس هي او او كاري سور 2 اش ايبسيلون 0 1 على ان. دونك صحيح. دونك الفيتيس ان الا حسبنا هذا العدد غنلقاو 2.6 في 10 أس 2.19 عفوا كنحفظهاش بزاف هذه في 10 أس 6. مازال هذه فين هو الغايون؟ صفر. الغايون هذا خصك تكون حافظه، حيت في لي زيكزيرسيس ما تخدمش بهذه، تخدم بهادو اللي قلنا حنا. انا نشرح لكم في لي زيكزيرسيس مزيان. راه اصعب مرحله هي هذه ديال الكور. هذه راه الاساسيين ما تيديروهاش، تيغمقوا عليها بالزربه. علاش؟ حيت كدوخ شويه. دونك حنا خدينا المغامره وحاولنا نوصلوا لكم شنو دارها بسيطه كي كالكولي كيحسب. الهدف منا راه ما غنتوضروش، هو انه نلقاو لي زيكسبرسيون او ليو باش نعطيك انا لي زيكسبرسيون واجدين. درنا واحد فيديو واخا تاخذ غير 50% ديال المعلومات تعرف انه هذوك لي زيكسبرسيون اللي غتخدم بهم في التمارين راه عندهم واحد الاصل. الا بغيتي تفهموا ها هو، ما بغيتيش تفهم غتاخذ لي زيكسبرسيون غتكمل بهم. واحد على ان ا كونديسيون خاصه تكون الفيتيس هنا لينيتي ديالها راه هي المتر بار سكوند. لاحظوا معايا انهم لينيرجي لا فيتيس اي اش وصلنا لهم بثلاثه. هادو هما لي زيكسبرسيون ديال اش ديال لينيرجي لا فيتيس. لاحظ انه الغايون كيتعلق بان، لا فيتيس كتعلق لينيرجي فقط بان، ولا فيتيس فقط ان. دابا نعطيكم واحد المثال زوين هنايا. دونك ها هي سالينا، هذه هي الديمونستراسيون ديال لي زيكسبرسيون ثلاثه. ملي غنبدا لي زيكزيرسيس غنبقى خدامه بهاد لي 3 زيكسبرسيون، يعني بحال ولينا عارفينهم لي فالور. ما غايقولش لك ديمونطري لينا عليهم في ليكزامان بلا ما تصدع راسك هنا بزاف، ولكن خاصك تفهم. لا قدر الله نسيتي شي علاقه ولا شي حاجه تقدر ديمونطري عليها بسهوله. ولا بقيتي حافظ عرفتيهم منين جاو راه غيبقاو عندك حياتك كامله. حفظتيهم راه غتنساهم غدا ولا بعد غدا. المهم ما علينا. دابا نعطيكم واحد المثال بالنسبه للينيرجي.
غندير بحال ما يسمى بدياغرام انرجيتيك غنشوفوهم في التمارين. دابا شوف معايا ديك لينيرجي. دابا لوغسكو ان ايكال 1 شنو كتعني لوغسكو ان ايكال 1؟ لوغسكو ان ايكال 1 كتعني سيدي انك انت في لوربيت، هذا هو النوايو. ان ا هو لوربيت الاولاني ياك ولا لا؟ هنا غنديروا ليشيل ديال لينيرجي. دونك ملي كتكون ان ايكال 1 الا عوضتي هنا بواحد شحال تعطيك؟ لا فالور ديال لينيرجي غتكون هي ناقص 13.64. هذه راه لينيرجي اون الكتروفولت، دونك غتكون هي ناقص 13.64 ياك ولا لا؟ هذا الدياغرام انرجيتيك ديال لاطون ديدروجين. دابا شوف معايا، الا كانت ان ايكالا 2 ياك، يعني في الثاني شنو غادي يكون عندنا؟ غنعوض غير هنا ب ان ايكالا 2. اش غتكون عندنا؟ ان ايكالا 2 هي ناقص 13.64، حيت كاين اللي كيخدم البروف غير ب 6 بحال انت اللي عندك الفورمي تخدم. كاين اللي كتلقى ناقص 13.64 وكاين اللي ناقص 13.4، والغايون كاين اللي ناقص 229 5.229 وكاين اللي كيدير 5.53 على اش؟ على 4. دونك نقدر نحسب هاد لا فالور بكالكولاتريس وغنلقاها ياك غتصغار 13 قسم نقول 14 قسم على 4 وغنلقاو ياك. دابا الا مشينا عاوتاني لاش؟ الان ايكالا 3 غتولي 9. دونك ناقص 13.64 على 9 ناقص 13.64 مقسومه على 9 ياك ولا لا؟ وغنبقاو غاديين حتى الاو اللي غنشوفوها من بعد غنسميوها ليونيزاسيون ان لانفيني. الى ان الغايون مشيتي لاكبر غايون لانفيني، يعني بحال ما بقاش محسوب على العرض. دونك واحد على لانفيني شحال؟ زيرو. دونك لينيرجي في لانفيني هي اش؟ هي زيرو. دابا غنسولكم سؤال كلكم غتغلطوا فيه. دابا شكون هو اللي عنده اكبر انرجي هنايا؟ والانرجي واش غادي كتطلع الفوق واش كتكبر ولا كتصغر؟ شوف كتقسم على 4 ياك، كتصغر انا صيدتكم ما كتصغرش. علاش؟ راه كيصغروا لي فالور، راه غادي شوف هذا هو الزيرو هو الماكسيمال، انت غادي من التحت وكغادي عند الزيرو. دونك راه لي فالور ابسولي ديالهم اش؟ راه تيبان لك انهم اش كيوقع لي فالور ابسولي ديالهم كيصغروا، ولكن لا، راه بما انهم سالبين راه كنت غادي للزيرو، راه شنو كيوقع؟ راه كيكبروا. دونك كل ما طلعتي اللي غايون ان كبرات كل ما الانرجي كيوقع لها راه كتكبر. علاش؟ حيت دي فالور نيجاتيف. متفقين؟ الفالور الاكبر فالور هي الزيرو، هذه الاولى بروميير. ثاني حاجه شوف لي فالور اللي عند الانرجي ومالو، واش كاينه شي حاجه بين هذا وهذا؟ لا، كاين هنا الخويه، ما يمكنش، ما كايناش شي ان اخرى من ان 1 ها لا فالور بيان ديفيني، ان 2 لا فالور بيان ديفيني، ان 3 لا فالور ديالها، ان 4. يعني كل غايون ولا كل اوربيت ستاسيونير مدار دائري عنده انرجي ديالو، كل اوربيت عنده انرجي. بطبيعه الحال بهاد لي زيكسبرسيون راه كل واحد عنده انرجي ديالو، عنده فيتاس ديالو، عنده اش وعنده غايون ديالو. الا بغيتي تطلع من هنا لهنا شحال عندي ناقص 13.64. واش شنو قلنا؟ خاصاني انرجي. الا عطيتيني بحال النيفو المستوى المعيشي، الا عطيتيه الانرجي عطيتيه الطاقه باش يوصل لهذا النيفو، راه غيطلع غينقز من هنا ويولي هنا الالكترون. الا عاودتي عطيتيه عاوتاني عاود يطلع هنا. الا كان هنا وحيدتي منه الانرجي غيبقى. لاحظ انه لي فالور اللي كاينين هنا كتسمى كونتيفيكاسيون ديال الانرجي. عطيني الانرجي نطلع الفوق، حيد مني الانرجي نزل لتحت، صافي. وكل حنا غنشوفوها في لي ديتاي ديال لي ديتاي. دونك دابا سالينا اصعب مرحله، داكشي اللي غيجي من بعد كله ساهل غتفهموا 100%. يعني غتولي طير في هادشي. المشكله اللي كانت عندنا هو كيفاش غنلقاو لي زيكسبرسيون، كيفاش غنفهموا منين جاو هذوك لي زيكسبرسيون. دونك دابا في لابارتي اللي جايه من بعد هي لي زابليكاسيون ديال هادشي. يعني غنشوفوا كيفاش غنتعاملوا مع التمارين، غنشوفوا شنو هي ايتا فوندامونتال، ايتا اكسيتي، ليونيزاسيون. يعني غنبداو بحال اللي غيتحطوا في التمارين. متفقين معايا ولا لا؟